ايوا هانتوما يا خواتاتي ندير بكم طليله هنايا، ولكن راه ما بقاش صداع كما قبيلة. قبيلة كان واحد الضجيج ما نقولش لكم، واحد الصداع كيهرس الراس. انا كنقي شوية ديال حبه حلاوة والنافع وسمعت داك الصداع ما نقولش لكم، جيت كنجري لقيت واحد شلاضه لهيه الغوت هنايا الغوت. والمشكل ان ال feu rouge شاعل والناس واقفين القدام والاخرين من اللور بي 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 بي. واش بغيتو هادوك اللي القدام يطيروا؟ وانتم اتقوا الله والله يجازيكم بخير ايها السائقون والسائقات. الى ما رفقوا بينا شوية راه هرستوا لينا راسنا بالصداع، الله يجازيكم بخير. راه واحد الصداع كيكون هنايا ما نقولش لكم، surtout في وقت الذروة مع 12 ومع 6 العشية ما نقولش لكم يا الاخوات يا الاخوان. وما عندنا ما نديرو، الله يهديهم الله يهديهم. كاين اللي كيحترم، كاين اللي كيوقف وكيحترم بلا ضجيج بلا منبه بلا والو، كيوقف حتى كيشعل le feu rouge le feu vert وكيزيد. ملي انت كتشوف le feu rouge شاعل والطوموبيلات واقفين وكطوط طوط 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 طوط، واش بغيتي هذاك يطير؟ ونعلو الشيطان، نعلو الشيطان اخوتي خواتاتي. الله يجازيكم بخير، رفقوا بينا شوية راه راسنا كيتكاسى والله العظيم، من la tête كيتكاسى. انا la tête ديالي كيتكاسى في هاد الدار هادي. ايوا ما عندنا ما نديرو، الصبر. وانا كنشارك معكم هاد الاجواء هنا في هاد l'autoroute، تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، كتكون زوينة هاد l'autoroute في الليل غير هي واحد. ولكن راه قالك تزن خطاتو الاولى. اش بغيتي؟ بغيتو مساعدة ما يدوزوش؟ لا ماشي انا قلت لك ما بغيتو ما يدوزوش، non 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 pas du tout. غير ما يبقاوش يديروا ال klaxon، ال klaxon en cas de besoin، mais ال feu rouge شاعل. وهذوك اللي في الصفوف الامامية par exemple بحال هادو دابا هما واقفين، وشوفوا معايا دابا هو ال feu vert شعل. ملي كيكون ال feu vert le feu rouge شاعل والاخرين كيكونوا اللور كيبداو يكورنيو عليهم، وراه حشومه حشومه. انا ماشي قلت لك ما بغيتهمش يدوزو، على ماني انا اختي، انا قلت لك اختي ما يدوزوش، يدوزو بالفريه الشيفور، يدوزو اختي وما يكلاكسونيوش ما يهرسوش ليا راسي. انا راه راسي مهرس من عند الله. ايوا نتوما ها نتوما شوفوا راه دابا ما كاين والو. راه انا بغيت غير نصور لكم ملي كتكون داك الضجيج لا يطاق والله العظيم لا يطاق. وكاين هنايا ناس مرض، كاين الناس مساكن اللي راسو ضارو، كاين اللي كيكون بيس خدام وكيجي مسكين كيبغي ينعس بنهار. وهذا هو المشكل، ماشي مشكل ديالي غير انا بوحدي. انا راه نمشي لهيه ونطمق الشراجم. الا بغيت ندير شي فيديو ولا دي كنسد الشراجم وكنطمقهم كلشي كنطمقو وهكاك وكتسمعوا الصوت، راه كتسمعوا بعد الساعات parfois كتسمعوا داك الضجيج. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي. والمشكل العويص اللي بغيت من هذا الفيديو هذا، بغيت نوصل واحد ال message لاصحاب الدراجات، ديك الدراجات الضخمة اللي ما كيمشيوش فوق الارض. الله يجازيكم بخير، راعيو لوالديكم، راعيو لامهاتكم. والله العظيم الا كنت تشوفوا، الا parfois في الليل كنكون هنايا كنجي بحال هكا كنبقى كنشوف، كتكون الدنيا خاوية وهما كيبداو يكابريو هنايا، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اش غنقول لكم؟ وحاولوا حاولوا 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 على والديكم وحاولوا على ريوسكم وحاولوا. راه ديك وكيديروا داك اش كيقولوا لباباه، كيديروا داك التحدي، واحد كيمشي على رويضه الاخر كيمشي، لا حول. انا والله العظيم الا من هنايا كنبقى نقول يا ربي السلامة يا ربي السلامة، ما كنقدرش، قلبي لا يتحمل والله العظيم، لا قلبي لا يتحمل داك المنظر. الى هاد المرة الا تصادفت معاهم غنصورهم لكم كيفاش كيديروا هنا في الليل. والله يهديهم الله يهديهم، يراعيو على والديهم، يراعيو على اللي هما اصلا. حتى كتولي طيح في شي حادثه لا قدر الله، تولي مفرشخ عاد تولي تقول يا ريتني ما ركبت على داك الموتور. راه واحد. كيسوقوا بواحد الهستيريا راه ما كتصورش. هادو اصحاب الدراجات، دوك الدراجات الضخمة الكبيرة الغليظة الطويلة العريضة، هادوك الله يهديكم الله يهديكم الله يهديكم الله يهديكم على نفوسكم وعلى والديكم. ايوا نمشي نقي حبه حلاوة. يلا انا خرجتكم معايا شوية خرجتكم ديروا طليله عاد طليله خويت. انا محبوسة بين اربع جدران انا كتضيق بيا الوقت، كنجي لهنايا و surtout في الفجر، والله العظيم الفجر الا كان الاذان كيأذن وانايا الدعوات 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 الدعوات، وهذا الحمد لله، هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. ما عنديش مع الطلال من الشراجم الا في حاله نادرة، وكنطل في الليل في ديك 12 1 2 الليل كنجي هنايا، كنجي كنبقى نشوف كيكون calme، وبعد ساعات كيجيو دوك اصحاب الدراجات كيبداو يكابريو هنايا. ايوا هادشي اللي كاين. الله يهديهم الله يهديهم الله يهدي الجميع والله يحفظ الجميع، وتمشيو في النجا وتجيو في النجا. كل واحد راه عنده، اللي عنده وليداتو يتسناو، اللي عنده والديه كيتسناوه. ما نبغيو الضرر حتى لشي واحد، ما نبغيوش الضرر لوليداتنا ولا لخوتنا المسلمين والمسلمات. ايوا نمشي نقي النافع. انت كي دايرة خدوج؟ لاباس وبك رابح. دايرة الدراري كي دايرة مع شي؟ لاباس، انا بغيت كنشوفك كي بقيتي. شوفك الخير اختي، شوفك الخير. شوية الحمد لله الحمد لله اختي. شوفي بنادم ينسى الطبه، ينسى الدواء، يعيش ما يقولش حكا. واش الطبيب غادي يزرع فيك الروح سميتك؟ راه الشافي والعافي هو الله. سمحي لي انا ولا اله الا الله. كلاوني الطبه، ها ديال الدورة الدموية، ها تاع الرجل، ها تاع العصب، ها تاع او مالني اختي صافي. حي هادي كاع جات لي التمام. هاد الاخرى هادي اللي مشيت عندها، هادي اللي دارت التحاليل وهادي وهادي وهادي، ديري هنا ديري هنا ديري هنا ديري هنايا، في الاخر عطاتني داك الدواء صافي قتلني في المعدة، قتلني في الحلق ديالي. الحلق ديالي بحال فيا الحلاقم، لساني كله طاب ليا تم الخلية، ولا يقول لي الحاج حطي الزبل صافي لوحي. لا ويلي شدنا قلت ليه التحاليل 30000 ريال والفيزيتا 50000 فرانك بواحد l'échographie. كدوزي الدواء، هنا الطيحان عندك مزيان، الكبده مزيانه. ايوا شكون اللي ما مزيانش؟ انا اللي ما مزياناش. كنتي مزيانه كاع نمشي عندك. ويلي حكا الواد عندك الجرثومه. يلا ايوا حنا ولينا في الجراثيم عندنا. والله العظيم شتي نكذب عليك قسما بالله، اش داك الدواء وحق لا اله الا الله وما عرفتيش غنقول لك الا ندمت شريته مشى pour rien du tout. راه هي خنشه خاصها هوندا اللي تهزها. ولكن انت ما عرفتيش غادي يكون هكا، قلتي انا غادي نتشافى. لا اختي شوفي والله العظيم راه عاوني بقى عليا. لا سيري دوزي، تبغي تبقاي كم عم مصلبطه، غتبقاي هكايا غتبقاي. قلت لي بركة ما بقيتش حملت الطبيب صراحة، ما بقيتش حملت الدواء ندخلو لكرشي. ساعة دابا صافي خديت واحد القرار ما نبقى ناكل دواء، ندير داكشي ديال العرب. راه شوفي الدواء ديال العرب والله العظيم حتى فيه النتيجة قسما اللي عرف الحاجة انا نقول لك، ولكن ماشي اي دواء يقول لك شي دواء تدخلي لكرشك، حاجة عارفه غتصلح. هذاك الشيء اللي هو متداول بدون اضرار، بحال دابا هاد حبه حلاوة والنافع والازير والكرويه، هادو تخوي عليهم. عاد دابا هادو راه ما كيخطاونيش. دابا وليت غراف مورا غراف، الا شاطريه كندير واحد 10 ديال الحبات ديال الحلبة مرة كنديرهم، ماشي ديما. كنغسلهم وكنلوحهم في داك الغراف وكنطيب الماء كيطلق السبوله وكنخويه ونبقى ندور ونشرب. الكرش كتفش، les gaz ما كيبقاوش. ايوا اختي بركة عليا. ويلا عرفتي داك الدواء عرفتي قتلني قتلني قتلني. مزيان حتى القلب هاد النافع، النافع وحبه حلاوة مع التمر. واعر واعر واعر. حبه حلاوة تعمري بها التمر، طحنيها وتعمري بها التمر وتفطري بها مع الصباح. وفي رمضان كنا كنديرو في رمضان كنعمر، كنجيب داك التمر وكندير حبه حلاوة والنافع وكنمسح التمر بالزهر ونفتحو من الوسط ونهز ديك المعلقة الصغيرة، كل تمره كندير فيها معلقه. وكنديرهم في ديك ال tupperware مع المغرب كنحطهم ليهم. اللي بغا يهز وحيده ولا جوج ثلاثة وياكلهم، وزوينين القلب، زوينين كل شيء. وخصي قوة الدواء، شوفي الدواء راه، شوفي راه كثرة الدواء راه poison، راه تيقولوها، راه كيقول لك راه c'est un poison، الدواء راه مسموم. على ما شفتش بعدا les pharmacies كيصوروا le serpent، الحنش كيصوروه في هادي في la façade ديال مصور في ديك زعما راه السم. ايوا بحال كيقول لك السيجارة تقتل، ايوا السيجارة تقتل ما تبيعوهاش، ولكن خصهم الربح، خصهم يبيعوا يشريو، خصهم ياخذوا الفلوس. الا ما باعش لك الكارو ماشي يمشي يمشي يسد السكر. وراه خصنا كيفاش يفكر، ملي بغى يقلع على التدخين، يقلع عليه ويتهلا في صحيحته ويتهلا في ريتو. شوفي على البرمة، على البرمة ملي كطيب على العواد كيفاش كتولي، ها كيفاش كتولي بالحموم حالتك وكالريه ملي كيدخل هذاك بين نفت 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 نفت. فين كتدخل وليدي داكشي؟ فين كتهلك في صحتك؟ نتوما كولوا المفيد، نتوما كولوا الحاجة اللي صحية، وما تعطيوش فلوسكم في الكارو، تعطيوش فلوسكم في المخدرات، كتخربوا في صحتكم وتخربوا في عقولكم. والله يهديهم، والله يهديهم اختي. حنا كنصليو وكندعيو مع كاع الوليدات، الله يهديهم كاع اللي فيه شي بليه الله يرفعها عليه. هادشي اللي كاين. بنادم خصو يعرف كيفاش يجيري نفسه، كيفاش يتمشى، كيفاش يتمشى. ما بقينا نبلع في الدواء، بلع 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 نكمل هاد الدواء. قالت لي ايوا نشوفك على 3 شهور. قلت لها جيت عندك فوري عليا. ايوا سعيدة نشوفكم دابا 3 شهور. قلت لها ان شاء الله c'est plus tard ولا بقينا حيين. ايوا كضحك وخرجت. قلت لها الا رجعت عندك فوري عليا. والحمد لله راني حتى داكشي اللي كاين. واش انا ال traitement وحده ما كملتهاش اصاحبتي، عاد غندير 3 mois. هلكاتك، هلكاتني. قلت لك راه كون ما وقفتوش دابا، راه دابا 5 ايام باش وقفت الدواء وعطيتها لذاك هذا حبه حلاوة والنافع وداك الازير وداك الشيء، والحمد لله. وحيت شوفي راه غير اللي تحيدي التغذية التغذية التغذية. ها انت سمعي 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 كلاكسونات دابا راه ساده الشراشة. العشية غادي يبداو. ويلي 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 ويلي، ما نقولش لك ما نقولش لك. وشهدوا يا المتابعين ديال سعدوشه، شهدوا على هاد الشوافريه، راه دايرين ليا القوقه والبرقوقه في راسي. شاهدوا وزيدوا شهدوا. ها نتوما ها نتوما شهادة لله. ها نتوما قولوا راه سعدوشه كتكذب، هيك صورت لكم وخفية اعظم. ايوا الله يصاوب، الله يهديهم، الله يهدي هادو اللي كاينين طوط طوط. هذا واقيلا ما لعبش في صغرو، هذاك عاد كيلعب في الطوموبيل. هادو اللي كيكورنيو هادو ما لعبوش، ما شراوش القشاوش في عين الشهور. عندهم ملي كبر ولا طوط طوط. نضحكوا شوية مع المتابعين ديالنا، الله يعطيهم صحيحتهم والله لا يضرهم. انا ما بقيتش بغيت اللي تشكى عليا ولا يقول لي ضرني ظهري، ضرني رجليا، ضرني كاجي. خصني نبغي الواحد يجي عندي. ولا غير البارح عيطت لي بنت اختي، قالت لي خالتي عرفتي خالتي واحد الراس اش داير ليا فيا خالتي الشقيقة. قلت لها شوفي سمعت الارض وبلعت وسمعت الحصيرة وحصرت. خالتي عيطت لي قول لي خالتي كي دايرة لاباس عليك؟ راه حنا بخير وعلى خير، ناشطين ماشطين فوق السلك. ما تقوليش لي الشقيقة ضرني الشقيقة ضرني، خص انا الشقيقة راه شقات لي الظهر، شقات لي الرجل، شقات لي الراس. لا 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 شوفي انا تاتي نيت تاتي انا تعرفيني انايا صح احسن من كذاب. انا نقول لك في وجهك، الا جيتي عندي خويتي احبيبتي جي عندي مرحبا بك، راه ماشي حنا عاد اليوم تعارفنا وراه حنا معرفة ديال سنين ومنين. ولكن اختي جي عندي بالضحك وباللعب، ما تقوليش ضرتني ركبتي، ما تقوليش ضرني راسي، ما تقوليش ضرتني كرشي. وي عطيني الصداع. واختي لا الصداع تكوني في دارك وتصنطي ليه، ما تجيش تنشري عليا انا تقولي لي ركبتي ظهري كرشي، لا لا فيها الصداع. علاش دابا كتغوتي عليا تي الشرياني، شي كتنفخي عليا؟ ويلي استغفرت الله العظيم. قالت لي ايوا الصداع عطيني الصداع، ولا عطيك الصداع اختي تكمدي وتوسديها وتصنطي لا تتبرد. ودابا علاش شتي غبات عليك ما جيتش عندك؟ عارفين راه فيا الصداع. ايوا صافي انا صافي عبركي عبركي شدي رجلك وبركي اختي. غنشدها. ها باش اختي غتبقاي تجي تقولي لي. ظهري كرشي، لا جي ضحكي معايا، قول لي حنا بخير، حنا ناشطين، حنا هادي، ونجبدو شي موضوع زوين، نجبدو شي ايام الذكريات، ذكريات الزمن الجميل، ونجبدو على العراس ديال الزمن الجميل، على ملي كنا كنقراو، ملي كنا كنديو معنا الكاسكروط ناكلو في الاستراحه، ملي كنا كنديو الخبز فيه البطاطا. إيه؟ ها. انت دابا انت غنشدو الخبز. ايوا ودابا اختي يقول لي انا لا لا، ما قلبي لا يتحمل.